ينفع أعمل حاجة؟
كده كده عايز.
أقدر أستفاد بتاعت الأرض. أي لما هو ده الأرض أستفاد إن هما مكبرين أم العدد ده. هو راح على مسمار الموتور اللي ورا وأنا عمري ما أحط على مسمار الموتور اللي إذا كان كاميرا منفصلة لوحدها. أنت هتدورها دلوقتي؟ هتدورها دلوقتي؟ أنت عايز تدورها دلوقتي؟ لا أنت عايز هتدورها دلوقتي؟
حاجة بتجيب الخمس. اللي حضرتك كان ما قفلش البنزين. بنزين؟ التفاوت بتظبط من الآخر. منه 5 أصل أنا بستعمله قبل ما أجيبها بساعة. ده أنضف حاجة. أحمد بانجو عرفت عرباوي لما كنت شغال في الجيش. أيوة والله. وده هنا ولا هنا؟ جاوب.
فين؟ لا مش عارف اشتغل من زمان.
نصفر العداد لأن عمره بيبقى 2350 كيلو، والبتاع الشكمان يصفر من هنا كده. الشكمان. شكمان أصفر. حرارة. فقلت دي حرارة البتاع اللي اشتغل. ما أعرف ولا يعرف الصراحة. ممكن توكل على الله، ابني تتعلم أنت ما تعرفوش، ممكن توكل على الله. وأقول لك السمك بعد لك ورقها كمان. لا انت مش فاضي. شربت ايه؟ شفت مثلا المعخلية والصبر بتعمل كده والله كل لك كم شفت 16 باين والله 16 وورقة باين 17. ولا خلاني 17 قلت لك هو بصح هو محافظ الكلام ده خلاص. مش مستوى مختلف سنة ومجنبين سنة مختلف سنة. بس كناش بالراحة على قدك. بالجهاز ولا الثاني نفس الأرض؟ ده جهاز بص النار. لا عادي، لأن البطارية دي القعدة بتاعتها كويسة، هي ماسكة لوحدها.
هو الكلام بيبقى كلام اه أنا أول مرة أشوفه يعني الناس كل ما يكون في بعضه كده. لا لا انت وصلت حاجه ولا حاجه؟ هو دوس ليه؟ هو ده الاثنين. هتعمل الشغل بتاعك بقى، تعمل الشغل بتاعك. تقريبا نفس اللي سرقت بالظبط. على فكره انا حاسس ان وقت معين اللي فاتت الفكره بتاعت الجروب اللي فيها طبيعي؟ لا والله. كان في المبرمج أول مرة تأكد بها يا شيخ محمد. لا قفلت الهوبا هي يعتبر هي نفسها بالظبط. والضاي والحلاوه هو كل واحد بس ايه انا بحب اشوف الخامه بس. لكن الخامة كويس. ممتازه ممتازه.